الو، شاري ما نقدر ناخذ حبيبي. مرحبا. ناخذ كاميرتين. استاذ علي شلونك؟ حبيبي اهلا وسهلا. لا، ثلاث كاميرات هواية. حبيبي استاذ علي، شو اخبارك؟ بس ممكن بس اكمل تليفوني، ما اقدر احكي واسمع بس. آسف آسف. اي حبيبتي. لا، اذا كاميرتين اقدر، بس اذا ثلاث كاميرات صعب. ان شاء الله يعني تكون بخير استاذ علي، انا كلش حبيبي. يعني من المعجبين. حبيبي زين، هسه ما راح اقدر اتفاهم وياك، بس عندي فد باراشوت شيت عليه، اكمل وراها نسولف. يلا حبيبي، يلا باي، في امان الله. الله وياك حبيبي. شلونك استاذ علي؟ من انت؟ استاذ علي، يعني واحد كلش معجب بالبرنامج مال الشعر مالتكم اللي راح تقدموه. زين. وعرفت انه انت المخرج مال. زين. وانا جاي اريدك تساعدني، انا اريد اقدم على هذا البرنامج. حبيبي انا المخرج، انت شاعر؟ انا شاعر. انت راح تجي تقدم، اكو لجنة تختبرك، وراها هي تقرر انا شو اسوي لك؟ لا استاذ، يعني انت تقدر تساعدني تمشي لي، غير انت المخرج. استاذ انا والله يعني انا اريد اطق هيك، يعني اسرع من العاجل. اسرع من شنو؟ من العاجل، يعني هيك بسرعة انتشر انفجر. اريد اطق طقه مثلا 6-2. 6-2 شنو؟ استاذ هاي اثنين شباب بالمنطقة مالتنا جيتوا عليهم 6، موتوهم تموت. منو موت منو؟ الاثنين قتلوا 6، وهسه انشهروا بالمنطقة، والمنطقة كلها تخاف من عندهم. زين، انا ايش علي بالموضوع؟ استاذ اني موهبة بعدها بترابها والله العظيم. شنو وارد خليجي لك شنو؟ استاذ انا موهبة مدثوره، انا اريدك تسلفن. شنو هي؟ مدثوره. يعني مندثره قصدك؟ مندثره بالضبط. انا اريدك تسلفن حياتي، والله بعدني zero، والله ما ماشي بموهبتي. زين، غير اسمعك انت شاعر؟ انا شاعر. يلا دق لي شعر خل اسمع. okay استاذ، ممكن احضرها؟ يلا. استاذ انا محضر واحدة على غدر الاصدقاء، اقرا لك اياها؟ حلو، غدر الاصدقاء خوش موضوع. احكي يلا. قلت لك انا احبك لا حسن لا. حلو حلو. لا شعوالك. ها انت من هالنوع. كمل ابوي كمل. قلت لك انا احبك لا حسن لا. ولا كأنك تحبني لا حسن لا. صاير تنسى اسمي لا حسن لا، وانا ما ناسي اسمك لا حسن لا. مو تلاحظ صار تكرار بحسن شوية؟ استاذ مو انا كلش مخثوث من عند هذا حسن. اي ادري راح ناخذ من عنده عطوه، عندنا فصل وياه، هذا شعر غير شعر يا اخوي. زين عندك شيء ثاني اقدر اسمعه؟ طبعا استاذ. واستعجل عافية والله عندي بس شغل. عاد اقدر احضرها؟ يعني ما اعرف، حضر. زين عندي على وفاء الاصدقاء، اقدر اسمعك؟ حلو، خوش موضوع. يعني هو موضوع انت مبين اصدقائك ماثرين بيك. اي وما مطروق يعني. ما مطروق. ما حد مشتغل. okay يلا. طبعا مو تكبر بس ادري بيك ادري بيك، مبين موهبة، كمل. تسالني احبك. تسالني احبك. الله. تسالني احبك. okay حلو، اعبر. حلو حلو. شوية تاثرت بالهاي مالك. تسالني احبك اي حسن اي، وانا ما القى مثلك اي حسن اي، وصحبتك هي مثلك اي حسن اي، وما اقدر اعوفك اي حسن اي. اقول لك شغله، تريد اطققك اسلفنك، شو تريد اسوي لك بس طلع حسن من حياتي. يعني تطققني اسرع من العاجل؟ اسرع من العاجل، بس انطيني قصيدة ما بيها حسن. وتسلفن لي حياتي؟ اسلفن لك حياتك. انا كل شي بحياتي خاص بي وشوف. والله. عبالك. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا بكل شي بحياتي خاص بي وشوف، وإذا عن حسن تسأل دبره محذوف. حلو، الارتجال هذا يعجبني. أريد أكتب أسامي مو حسن مو. لا حول ولا قوة إلا بالله. وإذا عدنان أكتب مو حسن مو، وإذا عباس أكتب مو حسن مو، وإذا سلمان أكتب مو حسن مو، وإذا تشريب أكتب مو حسن مو، وإذا دجاج أكتب مو حسن مو، وإذا بنكة أكتب مو حسن مو، وأكو وايد شغلات بهذا الاستوديو ترهم مو حسن مو. وين الشعر بالموضوع؟ اللي دا أفهمه من كلامك أنت تستهزئ لو بيا لو بحسن. باثنينكم. شنو أستاذ؟ ليش أنا أوقف أوقف أوقف. أستاذ أنا من 2010 أطلع من قلبي مو هسه. شو تطلع؟ شعر. راح أقول لك شغلة. أنا راح أطققك طقة 2 على 2011. يعني شلون أستاذ؟ هذول اثنين توأم سووا كاميرا خفية كلش ما عجبتني، خافيهم من 2011 لحد هسه. لا حسن لا.